ازيكم، مساء الخير. النهارده عايز اوضح موضوع مهم قوي. الناس اللي بيبقى عندها مشاكل في العظم مع الاسنان، سواء كان بروز في الفك اللي فوق او الفك اللي تحت او كده. الموضوع ده كان ايام زمان ناس كتيره بتخاف منه، ان هو بيحتاج جراحه مع التقويم او التقويم الجراحي. والحمد لله الموضوع ده بقى اسهل كتير دلوقتي. احنا بنحضر الحاله الاول للجراحه من خلال التقويم، 6 شهور تقويم، جراحه بتتعمل ونكمل التقويم بعدها 6 شهور عشان نقدر نحصل على ضحكه حلوه، وان كمان السمايل مع الاسنان يكونوا متناسقين مع بعض. النهارده معايا نسرين، عايزه توضح لنا خبرتها في الموضوع ده ايه والقصه بتاعتها ايه. ازيك يا نسرين، عامله ايه؟ الحمد لله. احكي لنا كده من اول ما جات لنا التخوفات بتاعتك وازاي قدرت تاخدي الخطوه دي. هو انا جيت الاول على اساس اعمل تقويم بس اكتشفنا بقى ان هو ده جراحه، يعني التقويم لازم هو والجراحه الاثنين سوا يعني. بس بدات التقويم شويه وبعدين عمليه كل ده يعني. بعد العمليه الامور كانت كويسه؟ الحمد لله. وفي الاول بس بقى صعبه شويه علشان عمليه ميجر كده يعني. وراضيه بتاعتك والحاجات دي كلها؟ الحمد لله. الحمد لله. شوفك دايما على خير كده ان شاء الله.